السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى اموركم كلها تكون على خير ان شاء الله، ولقاكم هاد la vidéo ناشطين وبصحه والسلامة وكاع داكشي اللي كنتمناو يا ربي. جيتكم فيديو جديد. صراحة باقي ما حطيت لكم حتى شي appartement، حتى شي دار. الناس اللي كيسولوني على الدار اللي حطيت لكم في الحي المحمدي علاش حيدتها، سمحوا لي راني درت فيها الغلط، كنعتذر وكنعتذر حتى لمولات الدار حقاش درت فيها واحد الغلط فادح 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 نيت. صراحة هي انا كنت قلت لكم 120 مليون وهي عطاتني الثمن ناقص، يعني ناقص على داك الثمن. المهم ما عليناش، غنخلي هاد la vidéo تنعاودو لكم حقاش vraiment والله حتى غلطت في الثمن، وراكم عارفين مع الضغط ديال الخدمة والعواشر هادو، راكم عارفين الخياطة يكون عندهم الضغط ومع هادشي نتاع الروينه ديال الدار وبزاف د الحوايج. صافي ترفعت، ما فهمتش علاش قلت داك الثمن، وانا déjà السيدة بصيفط ليا الثمن وانا قلت واحد الثمن زايد بزاف. داكشي علاش درت la vidéo privée، وان شاء الله حتى ندير وغادي نعاود نحط لكم فيديو، نحاول نحط لكم غدا ان شاء الله. المهم ما عليناش، ندوزو للموضوع ديالنا اللي هو الصالون. الصالون يا نعم سيدي الصالون. شكرا بزاف على التعليق ديالكم، شكرا لكم بزاف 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 على التعليق ديالكم زوينة. ولدي جاي يقول لكم بركة واشر، نقول لهم سلام، bye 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 bye. المهم شكرا لكم بزاف على التعاليق ديالكم، الله يخطيكم والله يكبر بكم. التعاليق ديالكم فرحوني بزاف. صافي صافي درتي لهم، صافي قلت لكم التعاليق ديالكم فرحوني بزاف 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 صراحة. الله بغيتي نجري على هذا، جريت على ولدي. قلت لكم شكرا لكم بزاف على التعاليق ديالكم، شكرا حقاش كتفرحوني بزاف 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 على التعاليق ديالكم. فرحوني بزاف. انا déjà عاجبني صالوني الحمد لله، اللهم لك الحمد، مقتنعة به 100%، وانتم زدتوا حببتوا لي اكثر واكثر بالتعاليق ديالكم. الله يكبر بكم والله يخطيكم عليا وخلاص. المهم صراحة الصالون حاليا تقريبا راه ساله الخاميه الحمد لله، جات ركباتها ليا، صراحة طلعت الخاميه غزاله كتحمق. وبالنسبه للخاميه تاهي عند بشرى. الناس اللي كيسولوني على الاثمنه، شوفوها ان شاء الله عما قريب غندير لكم فيديو مع بشرى. بشرى ما غاديش تبان معايا اكيد، كتحشم شوية، ولكن غير تكتب لي كلشي في ورقة وانا نقول لكم، حقاش vraiment انا كل حاجة و les détails ديالها ما عقلتش على الاثمنه. المهم اللي عاقلة عليه هو بالنسبة بزاف ديال التساؤلات على l'éponge. l'éponge كنظن 450 درهم المتر. المهم هو كيبدا، شوفوا راه كيبدا من 400 درهم وانت طالعه، راه وانت طالعه زيد الماء زيد الدقيق، يعني وانت طالعه. كذلك العمارة نتاع المخاد راه كتبدا من واحد الثمن حتى لواحد الثمن، وكل واحد تيمشي على الجهد ديالو وعلى الاستطاعة ديالو. وانما الناس اللي كيسولوني على الصالون ديالي راه قريب غندير لكم فيديو فيه كل حاجة والثمن. المهم بالنسبة للطلامط راه هذا 330 درهم المتر، 330، 6600 ريال المترو. بالنسبة للطليمطات هادو اللي كيبانوا لكم دابا هنايا راه 330 درهم المتر، هادو ما باينينش لكم دابا مع البوله. المهم عندي لكم كلشي les détails الخاميه وكلشي. دابا نخليكم باش تشوفوا الخاميه، كنتمنى انها تعجبكم يا ربي. خليو لي في التعليق كيفاش جاتكم، وكنحاول نشارك معكم les détails ديال les détails. بالنسبة للناس اللي سولوني على سيما فين تقديت les spots، مشاو بزاف نتاع الناس تقداو، تيمشيو عندهم تيقولوا لهم عطيونا بحال les spots ديال حسنه. مشيت عندهم وقالوا لي راه بزاف نتاع الناس جاو تيقولوا لنا عطينا بحال les spots ديال حسنه. شكرا، الله يكبر بكم وسيروا عندهم. كما قلت لكم الاثمنه جد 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 خياليه، يعني الاثمنه راه زوينة. كنشوف هنا تفكرت باللي خاصني نوض نصور لكم حدا الباب، حتى قدام الباب صورته صبغته، غنخرج نوريه لكم هو الاول وخليكم مع الخاميه. فاش جا عبد الرزاق شكرا. شوفوا بعدا قبل ما نبدا هذا الفيديو غنشكر الدراري نتاع بشرى كاملين اللي خدامين معاها، عبد الرزاق الدري الاخر ما عرفتش سميتو، وبشرى وراجلها، غنشكرهم كاملين، الله يعطيهم الخير والله يخلي لهم صحتهم، والولاد الله يوصلهم عند والديهم على خير يا ربي. وشكرا لهم بزاف والله، كلهم قمة التواضع وقمة الاخلاق وقمة التعامل، كلهم من صغيرهم لكبيرهم، يعني ما كاينش شي واحد اللي يخسر لك خاطرك، الضحكة في وجههم، كيخدموا هما فرحانين. الله يخلي لهم صحتهم، شكرا لهم بزاف. وانا فرحانة حقاش تعاملت معاهم. طولت عليكم، لا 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 شاد ديال الهضرة، خليكم مع la vidéo حتى الاخر، وكنتمنى انها تعجبكم الخاميه وتقولوا لي كيفاش جاتكم. والناس اللي يسولوني على الاثمنه، نشوف نقدر نحط لكم الثمن، نصور الراجل الا كان راجل نحط لكم الثمن ديال الخاميه دابا في هذا الفيديو. يلا خليكم مع la vidéo حتى الاخر. المهم بسم الله، هذه هي الدار على برا كما كتشوفوا، جات على هذا الشكل. صبغتها، درت لها انا بحال هكا. الناس اللي يقولوا لي الباب الحديد، انا ما بغيتش ندير باب الحديد حقاش ان شاء الله ناوية ندير الباب نتاع تركيا ديال العود. ان شاء الله فاش نديرو راه غادي ن partager ه معكم. المهم هكا جات الدار من على برا، جات على هذا الشكل، خدمتها بهذا ال gris. هاني بديت الخاميه البنات، ها هي جات كما كتشوفوا، وجا عبد الرزاق يركبها ليا. المهم بوصرا صيفط معايا عبد الرزاق باش يركبها ليا. الصراحة حقاش عندهم هما الخدمة كثيرة تبارك الله، راكم عارفين مع هاد العواشر الضغط. الصراحة جات الخاميه غزاله كتحمق. هذه كيقولوا لها نجيمات، نجيمات، كنتمنى نكون ذكرتها. هكا شفتوها كتجي كلها كتبري. والخاميه السكة هي ركبوها ليا تما، ركب ليا السكه. صراحة حقاش انا كان normalement تجي داخله، غير كان حقاش ما كانش عندي واحد espace ما بين القبص والحيط، صافي دارها ليا على هذا الشكل. ودابا راه غادي يبدا يركب فيها، غيبدا يركب فيها طيحطها زعما تتركب ونصورها لكم. المهم هي ركب هاد الاولى هادي، غنقرب لكم باش تشوفوا les détails ديالها. الصراحة انا عجباتني او vraiment انا ما اختاريتش حتى الخاميه، ما اختاريتهاش، بشرى اللي اختارتها ليا. هي خليت ليها، هي اللي عارفه الصالون، هي اللي عارفه اشنو خارج. دابا شوفوا جاو على هاد الشكل، الخاميه جات على هاد الشكل. شوفوا les détails ديالها، ما يتبان لكمش دابا مع الشعا نتاع الشرجم، الشعا نتاع الشمس، حتى الليل نعاود نوريها لكم. وهنا راه ركبتها هاد الشيء، هاد النص هذا ها هو راه ركبو. شفتوا كيف هادشي تيكملها ونوريها لكم. شوفوا ما تديوش على الصالون كله تقلب. وهادو خديت هادو نوريهم لكم هنا عن قرب. هذه هي الوريده اللي كتكون في اللي كتقبط الخاميه، حمقاتني هذه. شوفوها فيها les strass وجات على هذا الشكل. المهم راه كتخشى في هذه ديالتها وهي اللي كتقبط الخاميه. المهم كلشي هادشي صراحة بشرى اللي تكلفات ليا به، انا راه ما مشيت تقديت والو. وهادو هما دوك المجادل، فيهم هاد القبات هنايا وفيهم هاد دايرة بحال الكره، صراحة كتجي غزاله. هاك بغيتي هادي. المهم جاو على هاد الشكل. المهم الخاميه الصراحة جات فنه، وفاش يظلام الحال غنوريكم، غنعاود نوريها لكم. وبالنسبة للناس اللي كيسولوني على بشرى فين جات، حقاش جاوني بزاف نتاع التعليق بشرى فين جات، جات فين زكان، اش يقولوا ديك الزنقة ما عرفتيش، حدا السينما القديمة نتاع انزكان، كاينه حدا السينما. لو وصلتوا حدا السينما القديمة راه غير تصونوا عليها. غنخلي لكم ال numéro نتاع التليفون ديالها في صندوق الوصف ولا هنايا تبان لكم هنايا نتاع بشرى. توصلوا حدا السينما القديمه، صونيو عليها تخرج عندكم وهي تديكم تجيبكم حتى المحل. صراحة عندها داكشي غزال. المهم خليكم مع الفيديو حتى الاخر بما كمل عبد الرزاق الخاميه ونوريكم. المهم هذه هي الخاميه في الليل، حقاش قلت لكم غنعاود نصورها لكم في الليل، حقاش ديك الساعة كان الشعا ما كيبان لكمش بزاف. صراحة انا عجباتني، خليو لي في les commentaires كيفاش جاتكم. كما قلت لكم باللي راه اخت بشرى هي اللي زعما هي اللي تكلفات ليا بالخاميه، هي اللي اختارتها ليا وهي اللي كلشي. الخاميه جات على هذا الشكل. التحتاني دارتو ليا l'ami كان مطروز، شوفوا لي الطرزه ديالته وفيها les strass. سمحوا لي كاين صداع حدايا حقاش كاينين معايا العائلة اليوم، داكشي علاش والله الا مخبيه، ولكن صداعهم مسبوع. كما قلت لكم جات التحتاني على هذا الشكل والفوقاني جا على هذا الشكل. كيقولوا لها النجيمات، كنظن انها نجيمات. صراحة انا عجباتني، خليت الاختيار الاخت بشرى والاختيار ديالها كان غزال. وبالنسبة حتى لهادو اختيار ديال بشرى، هادي فاش تقبط الخاميه شفتوهم، هاد جات عطات واحد الديكور زوين، هي واحد اللمسة بسيطة ولكن عطات، قلت لكم هي لمسه صغيرة ولكن ديكورها عطات زوين بزاف. انا عجبوني، خليو لي عاوتاني في التعاليق كيفاش جاكم هادشي، واش زوين واش ما زوينش. تنتمنى تخليو لي التعاليق ديالكم باش نشوف. المهم غنبعد شوية غير شوية حقاش كاين العائلة في الجنب. المهم هكا جا الصالون مع الخاميه مع الموكيت. الناس اللي سولوني فين خديت هذا الموكيت، خديته في القيصريه ديال الحصاير في انزكان ديال الجملة. اليوم تاني الكوزينة نبقى نهرب عليهم من بلاصة لبلاصه باش ندير لكم الخاتمة ديال هذا الفيديو، هربت عليهم. المهم كما قلت لكم في الاخر ديال هذا الفيديو بلي داك الموكيت مع سولتوني عليه بزاف وكغلطت في الثمن. هو الثمن ديالها باش حسبها ليا 95 درهم. وفين خديتها؟ خديتها في القيصريه ديال الحصاير اللي كاينه في انزكان. اللي كاين تيقول لها قيصرية الحصاير، كاين تيقول لها قيصرية الجملة، وهي سميتها قيصرية النصر. المهم تما فين خديتها بالضبط في التحت عند واحد تما في الداخل ديال القيصريه وسط القيصريه، خديتها عنده، حسبها ليا ب 95 درهم المتر. هادشي باش حسبها ليا. وحتى بالنسبة للتريه خديتها حتى هي في القيصريه النصر في الفوق. في الفوق عند واحد السيد تما الفوق. وبعد من خديتها كنتمنى يعجبكم. وبالنسبة للتري ما وريتهاش لكم فاش حقاش باقي ما ركبتهاش باش نقدر نشاركها معكم. ها هو مبرزط جا صافي. هنا ختمنا الفيديو ديالي، كنتمنى ينال اعجابكم يا ربي. وبالنسبة للاثمنه راه غنقول لكم كاع الاثمنه ان شاء الله، غير صبروا عليا، راه غندير فيديو خاص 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 غير بالاثمنه نتاع الاصلاحات كاملين، بشحال تقاموا عليا هاد الاصلاحات كاملين، راه غادي نشاركو معكم. ها راس الروجه ثاني، ها بوراس. يلا دير لهم bye bye، صافي دير لهم bye bye، دير لهم bye bye، دير لهم bye bye، bye bye، bye bye تاتاتي. صافي يلا السلام عليكم. انا ختمنا الفيديو ديالي وغنقول لكم السلام عليكم.